اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة عملنا صوصات مختلفة للمشاوي. عملنا الباربيكيو، عملنا الكاتشب، وعملنا الصويا صوص. كل دول طبعا بياخدوا من بعضيهم، هنشوف ازاي. شايفين القوام بتاعهم، شايفين اللون، بدون إضافة أي ألوان أو أي حاجة. يلا بينا نبدأ. أول حاجة هعملها هي الكاتشب. جبت طماطم حمرا جدا، أهم حاجة تكون حمرا ومستوية. دول مقدار كيلو ونص طماطم. هضربهم في الخلاط، هنعمهم جدا. اهم حاجة اقطعهم بالشكل ده. هنا تمام، ضربتهم في الخلاط وهبدأ اصفيهم. مهم جدا الخطوة دي، صفيهم خالص بحيث ما يكونش فيه اي تكتلات او اي كلاكيع او اي آه قطع طماطم. اهو بالشكل ده. تمام. هاخد كل كمية الطماطم، مش هسيب غير الرواسب دي بس. هنا تمام، صفيت المقدار كله، بقى معايا بالشكل ده. هاجي كده حلة على النار، هنزل فيها بعصارة الطماطم بتاعتي. هعلي النار عليها في الأول، وبعدين أول ما تبدأ تغلي هوطي. بس تمام، هبدأ من حين لآخر إن أنا أقلب فيها من حين لآخر بالشكل ده. أنا بصور كل فترة فيها علشان تبقوا عارفين الخطوات بالظبط. اهي بالشكل ده. تمام كده، الكمية عندي صلصت بالشكل ده. أنا بس هنقلها في حلة تانية علشان الأحرف عندي اتحرقت. اهي بالشكل ده. انا مش عايزة اي آه، مية خالص، انا عايزاها بس يبقى الصلصة بس هي اللي موجودة معايا. الخطوة دي مهمة جدا. تمام. اهي بالشكل ده. هبدأ بقى انزل بنص معلقة توم صغيرة، نص معلقة بصل صغيرة، الاتنين بودر. ما ينفعش بصل عادي او توم عادي. اقلب كويس. من خطوة للتانية لازم ادوب اللي حطيته الاول. ملح، نص معلقة ملح، نص كوب سكر. طبعا الكاتشب بيبقى متحلي. هقلب كويس بالشكل ده. الخل بقى بحب احطه في الاخر كده علشان ما يتبخرش الكمية بتاعته. نزلت بنص كوباية خل. المقدار بتاع الكاتشب بيتضاف له كوباية الا ربع، بس انا ما بحبوش حادق قوي. بحب مزيج السكر مع الخل يبقى مظبوط. هجيب معلقة نشا صغيرة، هدوبها في شوية مية علشان اخد قوام مظبوط. اقلب كويس او بالشكل ده. دي اخر حاجة هضيفها. اول ما يبدأ القوام يتقل معايا سنة، هطفي عليه. بصوا ما شاء الله طلع معايا جميل ازاي. كده تمام، الكاتشب جاهز معايا. نيجي بقى للحاجة التانية.
الصوص التاني اللي هو الصويا صوص. الصويا صوص سهلة جدا، في دقيقتين هتكوني عاملاها. نص كوباية مية سخنة، مش سخنة بتغلي، سخنة، عليهم نص معلقة فلفل اسود، عليهم ربع معلقة جنزبيل، عليهم معلقة صغيرة من السكر، ومعلقة صغيرة من الملح، ومعلقة صغيرة من الزيت. هضيف كمان ربع كوباية خل. هقلب كل ده كويس لحد ما تدوب معايا المكونات دي اهو بالشكل ده. هجيب مصفى وهصفي المكونات دي اللي مش عايزة فيها اي تكتلات من الفلفل الاسود والجنزبيل اللي حطيتهم اهو. مصفى عادية خالص صفيتهم اهي. هنا بقى هضيف كوباية كبيرة من العسل الاسود. متستغربوش لإضافة العسل الاسود، هي بتتعمل بالطريقة دي. هقلب كل ده كويس بالشكل ده. هقلب لحد ما المكونات كلها تتجانس مع بعضها، كله يختلط مع بعضه. تمام. في خلال دقيقتين جهزنا الصويا صوص. تمام كده هي جهزت معايا اهي. نيجي بقى للصوص التالت وهو الباربيكيو. صوص الباربيكيو معايا ربع كوباية صويا صوص اللي عملناها مع بعض، ومعايا كوباية كبيرة من الكاتشب، وهاخد من هنا معلقة عسل، معايا ربع معلقة سكر، نص معلقة توم بودرة، وربع معلقة كمون. بس كده. هجيب الحلة بتاعتي، هنزل فيها بالصويا صوص اللي عملناها مع بعض، عليها التوابل، ربع معلقة كمون، نص معلقة توم بودرة، معلقة صغيرة سكر، وهضيف معلقة من العسل الأبيض. باربيكيو في المشاوي وكل الصوصات اللي عملناها في المشاوي بتبقى جامدة جدا. هضيف كوباية الكاتشب اللي عملناها مع بعض. عرفتوا ليه انا عملت التلاتة مع بعض؟ علشان ما اشتريش اي حاجة من بره، وكده انا وفرت كتير جدا. اقلب كل ده كويس مع بعضه اهو بالشكل ده. تمام. هاجي بقى على النار هقلبها لمدة 3 دقايق، مش اكتر من كده، 3 دقايق، وكده هو الصوص الباربيكيو جاهز معايا. تمام. قلبته كويس جدا اهو، 3 دقايق بالظبط على النار، وكده هو جاهز معايا بالشكل ده. وطبعا الصوصات دي بسيبها تبرد، وبعدين بضيفها في ازاز او بطرمانات ازاز، وبدخلها التلاجة. كده تمام. طفيت عليه خلاص كده ايه، هو استوى. وادي كاتشب اللي عملناه مع بعض، جميل جدا ما شاء الله. كمان صويا صوص، متفرقش حاجة عن بره خالص. كمان الباربيكيو. كل الصوصات دي يا جماعة بنشتريها غالية من بره، نعملها في البيت انضف، ومش بيبقى متضاف عليها اي الوان او اي حاجة تضر من صحتنا وصحة اولادنا. بتمنى يكون الفيديو عجبكم.
متنسوناش في اللايك والشير والسبسكرايب وتفعيل الجرس علشان يوصل لكم كل جديد.